هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا فيديو اليوم جديد، يا رب فيديو اليوم يعجبكم. ومثل ما تشوفون اكيد الفيديو مالتنا مبين من عنوانه. هنا طبعا بديت اشارككم روتيني من الصبح. مثل ما تشوفون حبايبي، قبل ما نبدي الفيديو والروتين مالتنا اكيد لازم نصلي على الحبيب محمد حتى نبدي يومنا بصحة وعافية وخير وبركة ان شاء الله. صلوا على الحبيب، اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. فحبايبي هنا شفتوا أنا طبعا عندي هنا نص دجاجة حمستها، أحب أخلي وياها حمص عدل وبوتيتا حتى تطلع المرقة مالتها كلش ضخينة وطيبة. فجربوها هاي الطريقة بنات، دائما أني أستخدمها، تطلع كلش طيبة هاي المرقة، خصوصا إذا تكون مرقة الدجاج هي حمراء. اي بنات، طبعا انا هنا قعدت من الصبح تقريبا الساعة 5:00، طبخت الغداء مالتنا وجهزته لان عندي طلعة للسوق، محتاجة فاشتري لي شغلات شوية توزيعات، لان هاي الفيديو صادف ايام المشاية بنات. عندي توزيعات وشغلات بدي اشتريهم من السوق يوم الجمعة، فقلت لازم اطلع من الصبح، ومن ارجع الظهر ارجع الجو حار، فارجع تعبانة ما اقدر اوقف بالمطبخ بعد واطبخ، تعرفون جونا حار ما شاء الله كلش. فشنو قلت خلي اطبخ الغداء من الصبح واروح حتى من ارجع بس احمي ونتغدى، شوية اسهل لي واحسن. فهنا انا شفتوني طبخت انا من الصبح. طبعا هنا أنا همينة عندي عصير طماطة اني مفرسته، عاصرته ومفرسته جاهز، بس فتحته وخليته ويا المرقة. شفتوا بنات بعد ما ضفت المعجون وحمسته كلش زين وياهم، بعدين نزلت العصير مال الطماطة اللي انا فرزته، وبعدها عوفها كلش تدوها كلش ثخينة، تدون تخلولها بعد مي، تمو بكيفكم، هذا الشي حسب اختياركم. وهنا أنا طبعا اني اجيت للسوق بنات، هنا أنا صورت لكم مقتطف بس سريع، شغلات بسيطة بالمجمع هذا اللي هو يكون بالحبوبي، عفوا بشارع النيل، أرخص الأسعار، هم أسعارهم شوية مناسبة وزينة، فحبيت أصور لكم بيه بالطابق الثاني ومقتطفات بالطابق الأرضي. هو يجي طابقين وراح يفتحون احتمال، أعتقد قالوا راح نفتح طابق الثالث للملابس النسائية وهيجي شغلات يسووه، بس بعد ما فاتحي أعتقد. فهنا حبايبي شوفوا هاي القلاصات، كلش حبيت هاي النوعية مال القلاصات، النقشة مالتهم التصميم مالتهم كلش حلو. طبعا هنا أنا ردت أشتري لي سيت قلاصات مال شاي، وقلت لكم شفت هذني القلاصات بس ما أعرف ليش ما أخذتهم، لأن أخذت يمكن قلاصات مال شاي ما أخذتهم، بس مرة ثانية من أرجع ضروري أجيب ذني القلاصات، كلش حبيتهم والله بنات، بس أرجع مرة ثانية للمجمع هذا أجيب من عنده ذني القلاصات. هنا أنا شفتوا هاي الأشياء، هاي مالات رف مال حمام، تكرمون تخلون بيه الصابونية وهاي الشغلات. وهنا هاي الجدار بنات كلش حلوة، هاي الفافون هاي مال ثوابات مال طبخ، وهذا مال الحاجة على ألف. شوف بنات هاي كلها على ألف، هذا بالطابق اللي فوق بنات مو الأرضي، هاي كل قطعة على ألف. هنا هاي خفاقة كلش حبيتها، خشبية يدها مالتها تجي، مالت معجنات أو شي. وهذا سيت الصواني الاثنين يجي سعرهم 5000 و4000، حسب الأسعار مالتهم بنات. أكو يجي سيت متكون من 3 قطع، وأكو سيت يجي متكون من قطعتين، بس كلش حلوة هاي الصياني. طبعا أنا كلش أحب الشغلات الخشبية بنات، والله كلش أموت على هيج نقشات. فهنا أنا صورت أيضا هاي المباخر الكهربائية، كلش حلوة النقشات مالتهم حلوة بنات، ونفس الوقت تفيدكم على الكهرباء، بس تخلون هاي على الكهرباء وتبخرون البيت، فكلش حلوة، ما يحتاج تشعلون شمع، عفوا فحم أو شي. طبعا بنات هذا قسم الخشبي، الصواني الخشبية والقلاصات كلها مخليها بالنص، بالمجمع بالنص، وهاي الرفوف مخلين فيها هاي الشغلات. فهنا أنا جيت آخذ الستاند مال موبايل للتصوير، فهنا هذا الستاند الصراحة، سعره مبالغ به، قال لي سعره 5، وهو هنا بالأسواق اللي قريبة علينا سعره، اثنين ونص، فجبته من الأسواق اللي يمنا، رجعت ما أخذته. فذني بنات يجون تفجير وهاي الشغلات مالتهم على 1000. خشبيات كلش حلوات، كلش حبيتهم. بس قلت لكم انا جيت بغير شغل، يعني الفلوس اللي عندي يا دوب يكفن الثواب اللي راح اشتريه، فما اشتريتهم، بس اخذت لكم تصوير مقتطفات. وان شاء الله ذني الاشياء اللي عجبني من ارجع مرة ثانية اشتريهم ان شاء الله. ايضا لقيت خفاقة هاي مالت القهوة همينة كلش حلوة. وهنا بنات هاي الصواني مال التوزيع مال الشاي. وطبعا هنا هذه الترامز مال الشاي كلش حلوة بنات، النقشات مالتهم تخبل. طبعا بهذا الفيديو بنات حبيت انوع لكم حتى شنو تستفادون وتستمتعون وياي، وشاركوا لي الفيديو نفس الوقت حتى نحقق الشروط، لان تعرفون قناة جديدة بنات ومحتاجة وقفتكم. تشاركونا بين صديقاتكم، خواتكم، اهلكم، حتى شنو يصعد الفيديو. بنات ذني حافظات كلش التصميم مالي عجبني، كلش حلوات، يجون مال تمن، مال باقوليات، اي شي تخلون بيهم. بس شنو بنات تصميمهم يجنن والله كلش حلو. فهمينا قلت ان شاء الله عالجاية اجيب من عندهم اخلي بيهم التمن، كلش حلوات. وهنا ايضا هاي الكوشات والمخاد الطبية، هنا الشراشف على 4، هذا القطعة مال الشرشف، تلبيسات مال دوشق الشرباية، فكلش حلوات بنات والله، شغلات حلوة. واكو شي يعني تحبوه بالمجمع بنات، احسن ما تفترون بالشمس وهاي، فهذا كله موجود بالمجمع، بارد وعن الشمس احفظ ونظافة، وتتسوقون براحتكم. فشي حلو كلش بنات والله. وهنا حبايب قلبي أنا أتمنى من عندكم يعني مشاركة الفيديو مرة ثانية، أتمنى ما تنسون اللايك، واللي ما مشتركين بالقناة تشتركون بالقناة حتى أستمر وياكم في فيديوهات إن شاء الله. طبعا بنات هذه الأشياء كلها سعرها من 3000 وال4000، هذا الطابق الأرضي طبعا. فهنا شوفوا حبايبي، هنا طبعا رجعت للبيت، جبت كرز وياي للبنات لأن كلش يحبوه مثل ما تشوفون، وانطيتهم واكلوا، وان شاء الله سهمكم الف عافية. طبعا انا بنات همين عندها هاي بنت الصغيرة مريضة اسم الله عليكم، عندها فايروس وجسمها كله متحسس وصاير احمر عبالكم محترقة، فاتمنى تدعوا لها لان تعرفون كهرباء ماكو، وهذه الحرارة اللي بالجسم طلعت تحتاج برودة، لان كل ما تطفى الكهرباء تفرفح من البكي البت والله كلش تفرفح، فاتمنى تدعوا لها بنات بالشفاء العاجل. فأنا حبايبي سويت قهوة مثل ما تشوفون، هاي القهوة أنا دائما أحبها يعني بهذا الحليب أجيبه. ومشاركتكم بالمشترياتي بقناتي الكبيرة اللي هي يوميات أم ملوكة، أنا دائما من أتسوق أجيب هذا الحليب من نسيت استخدمه من للقهوة. فهاي القهوة همينة أجيب لي منها علبة كبيرة ب3000، لأن أجيب من الأسواق اللي بيها تكون عروض وتخفيضات أني، فشنو استخدمه لان حتى البنات يحبوها والله. فانا سويت لي، فكانوا البنات مو موجودين طالعين للموكب، فسويت لي glass ولأبو ملوكة مثل ما تشوفون حبايبي. فهنا أنا سويت لهم، وكل شوية خلني يعني أصحصح لأن أحس نفسي انسطرت، تعب وفرة السوق والجو حار، ما تعرفون يعني الشعور شلون. فهنا أنا بنات همينة بالليل طلعنا للموكب، وشوية وقفت على الشارع يم الموكب وصورنا كم مقتطفات بسيطة يعني للزوار، وشي بسيط والله، بس أكيد يكون ذكرى هو إنه إن شاء الله العودة علينا وعليكم وعلى أمة محمد، وإن شاء الله سنة اللي تجي ربي يمكننا ويمكنكم وتكونون من خدام الإمام الحسين عليه السلام، وإن شاء الله وحق الحسين عليه السلام يرحم كل الشهداء اللي راحوا على حبه وعلى طريقه. فحبايب قلبي أكيد أني لهنا أقلكم وصلت وياكم للنهاية، وأتمنى فيديو اليوم عجبكم واستمتعتوا وياي، وأرجع أقلكم شاركوا لي الفيديو حتى تكبر قناتنا إن شاء الله مع 1,000,000 سلامة.